هذا صديقي عنده قهوة، اسير يماني اقعد على الميز. هو ولد عنده عمال، جو قالوا له محتاجين ما اعرف شي للقهوة، ماي ولا عصاير، المهم يعني احتاجوه. فقال له تعال اقعد على الميز على ما اروح واجي. حقيقة اي شانت عداني عندهم اوراق يعطون الاهل الدوم اللي يسجلون. قلت له اعطيني ورقة وقلم. قلت له حط يلا موش فلوس، حط عرضك وروح. الله الله يسلمك، الله يسلمك. موش فلوس، حط يلا موش فلوس، حط عرضك وروح، وستر مول عباس ما تطمع الروح.